وسهلا فيكم في فيديو جديد. إن شاء الله تكونوا عم تحضروا الفيديو وأنتم بأحسن حال. اليوم رح نشوف مع بعض طريقة عمل هذا السليبر أو لوك أو جراب، طريقة مميزة وتصميم مميز. فيكم تستخدموا أي نوع خيط مع مقاس النار يكون مناسب إله. بداية رح نعمل عقدة البداية، نبدأ نعمل 12 سلسلة. بعد ما عملنا 12 سلسلة رح نعمل 3 سلسلة ارتفاع، بنلف الخيط على السنارة وبنرجع لآخر غرزة عملناها من ال12 ونعمل فيها عمود بلفة. هلأ ننتقل للسلسلة اللي بعدها نعمل فيها كمان عمود بلفة. رح نبقى نشتغل بكل سلسلة عمود بلفة حتى نوصل لآخر غرزة. وهلأ وصلنا لآخر سلسلة، رح نعمل فيها 3 عمود بلفة نفس المكان، ندخل ونعمل 3 أعمدة. رح نحط علامة بالغرزة اللي بالمنتصف لأنه رح نتزايد فيها بالدور اللي بعده. هلأ بنرجع بنكمل السلاسل اللي اشتغلنا فيهم الأعمدة، نرجع نشتغل فيهم من الجهة التانية كمان كل سلسلة عمود بلفة. هلا وصلت لعند السلاسل اللي عملتهم ارتفاع بداية الدور، رح لف الخيط على الإبرة وادخل نفس مكان الارتفاع تحته مباشرة بعمل عمود بلفة. راح ادخل بثالث سلسلة من فوق واعمل منزلقة وانهي هذا الدور. يعني صار عندنا العمودين وسلاسل البداية بنفس المكان. هلأ برجع برتفع 3 سلسلة ارتفاع وبدخل تحتهم مباشرة بنفس المكان وبعمل عمود وبكمل هلأ بشكل عادي بكل غرزة عمود بلفة لحتى أوصل لعند غرزة المنتصف اللي علمتها اللي حطيت فيها العلامة. هلأ وصلت للغرزة اللي بالمنتصف اللي علمتها بالدور اللي قبل، رح شيل العلامة واشتغل فيها 3 أعمدة. وبرجع كمان بحط العلامة بالغرزة اللي بالمنتصف وبكمل بشتغل كل غرزة عمود بدون أي تزايد لحتى أوصل لعند السلاسل اللي عملتهم ببداية الدور. هلا وصلت لعند السلاسل اللي عملتهم بالبداية، لف الخيط على الإبرة بدخل تحتهم مباشرة بنفس المكان وبعمل عمود بلفة وبدخل بثالث سلسلة من سلاسل البداية وبعمل منزلقة وبنهي هذا الدور. بداية الدور الجديد برتفع كمان 3 سلسلة. هلا إذا بنلاحظ كل دور عم يزيد عنا غرزتين من هاي الجهة وغرزتين من هاي الجهة. هون عم نعمل سلاسل بداية وعم نعمل بنفس مكانهم عمود، وبنهاية الدور كمان بنفس مكانهم عم نعمل عمود تاني، وهون عم نعمل غرزة المنتصف 3 عمود مع بعض. راح نكمل بنفس الطريقة، راح نعمل 6 أدوار. هلأ خلصت 6 أدوار اللي عملت فيهم تزايد من الجهتين. هلأ بدي أبدأ أعمل الدور السابع بدون أي تزايد. بعمل 3 سلسلة
وما راح ادخل بنفس مكانه من تحت، بدخل بالعمود بالغرزة اللي بعدها مباشرة بعمل فيها عمود، وراح كمل بنفس الطريقة حتى هوني غرزة منتصف، ما راح اتزايد. وصلت لنهاية الدور للسلاسل اللي عملتهم بداية الدور، بعمل منزلق الثالث سلسلي وبنهي الدور. هلا أنا بدي أدخل اللون الزهري، فما راح أنهي الدور بنفس اللون الرمادي، بدخل بالسلسلي وبسحب الخيط الجديد لون الزهر بعمل فيه منزلقة، حارتفع سلسلي وبنفس المكان راح أعمل غرزة حشو، يعني السلسلي ما راح أعتبره ارتفاع. راح أخذ الخيط القصير تحت الشغل اللي أثبته، وراح أبدأ أعمل فوق كل عمود غرزة حشو باللون الجديد. هلا خلصت دور غرز الحشو، راح أدخل بأول غرزة حشو عملتها وأعمل منزلقة باللون الثاني اللي هو الرمادي. هعمل 3 غرزة ارتفاع، وبنفس المكان راح أرجع أدخل، راح أعمل 4 أعمدة مع غرز الارتفاع، يعني راح يصير عندي بمثابة 5 أعمدة. هلا إذا ملاحظين نحنا بدأنا بتشكيل غرزتنا اللي هي غرزة القلوب. بعد ال5 أعمدة عملت 3 سلسلة وراح أترك 5 غرز من تحت. الغرزة السادسة بدخل فيها وبعمل كمان 5 أعمدة مع بعض بنفس الغرزة. بعد ال5 أعمدة بعمل 3 سلسلة، بترك 5 غرز، السادسة بدخل وبعمل 5 أعمدة. هلا بعمل 3 سلسلة وبترك 5 غرز، بالسادسة بعمل 5 أعمدة. حستمر هيك نفس الطريقة، بعمل 5 أعمدة وبعمل 3 سلسلة بترك 5 غرز، بالسادسة بعمل 5 أعمدة. هلا بنهاية الدور أنا لقيت إنه ما رح يضل بإمكاني إني أترك 5 غرز، رح ينقص عندي غرزة. فعادي نترك 4 غرز وبالخامسة بنعمل 5 أعمدة. من الجهة الثانية رح يضل عنا كمان 4 غرز، ما رح يأثر شي على شكل الغرزة النهائي. هلا رح أعمل 3 سلسلة، بجي على أول بدلة عملتها، عندي هون 3 سلاسل بالبداية، بدخل 3 سلسلة وبعمل منزلقة باللون نفسه باللون الرمادي، راح أطول الخيط لحتى ما يكر وأترك اللون الرمادي. راح أرجع أشتغل فيه مرة تانية، ما راح أقصه بس راح أتركه. هلأ بدي أبدأ أدخل اللون الزهري بالعمود اللي بالمنتصف من ال5 أعمدة اللي عندي، بدخل اللون الزهري وبعمل سلسلة بمثابة غرزة حشو، وبعد سلسلتين هعمل 3 سلاسل. هون في عندي ال5 غرز اللي تركتهم، راح أدخل أحلف الخيط على الإبرة وبدخل بالغرزة اللي بالمنتصف، نسحب الخيط وبطلع، نلف الخيط وبطلع من حلقة، بعدين نلف الخيط وبطلع من حلقتين، بعدين نلف الخيط وبطلع من حلقتين، بعمل سلسلة وارجع بكرر مرة تانية، بلف الخيط على الإبرة وبدخل بنفس المكان، اسحب الخيط وبطلع عندي 3 حلقات. أول شي بلف الخيط بطلع من حلقة، بعدين بلف الخيط بطلع من حلقتين، بعدين من حلقتين، بعمل سلسلتين. مثل ما ملاحظين أخذت السلاسل اللي بالرمادي تحت الشغل. هلأ راح أدخل بالعمود اللي بالمنتصف من ال5 أعمدة اللي بالرمادي، بعمل غرزة حشو، برجع بعمل سلسلتين،
بكرر نفس الخطوة. بدخل هون عندي 5 غرز، بدخل بالغرزة اللي بالمنتصف وباخد السلاسل اللي بالرمادي تحت الشغل، بطلع من حلقة، بعدين من حلقتين، بعدين من حلقتين، بعمل سلسلة، برجع بلف الخيط على الإبرة وبدخل بنفس المكان، بلف الخيط وبطلع، الخيط يطلع من حلقة، بعدين من حلقتين، بعدين من حلقتين. مثل ما ملاحظين السلاسل اللي بالرمادي عم تتثبت معي تحت الخيط الزهري. برجع بعمل سلسلتين وبدخل بالعمود اللي بالمنتصف من ال5 أعمدة الرمادية، بعمل غرزة حشو، برجع بعمل سلسلتين هون نفس الطريقة مثل ما شايفين، باخد السلاسل بالرمادي تحت الخيط الزهري. هاي الغرزة عبارة عن تكرارات سهلة كتير. بشتغل بنفس الطريقة لنهاية الدور. بعمل هلا سلسلتين وبالغرزة اللي بالمنتصف من الغرز اللي تحت بعمل عمودين وبثبت السلاسل الرمادي تحت الشغل، بطلع أول شي من حلقة، بعدين بطلع من حلقتين، بعدين من حلقتين، وبين عمودين بعمل سلسلة، برجع بعمل سلسلتين وبعمل غرزة حشو بالعمود اللي بالمنتصف من الأعمدة اللي بالرمادي. هلا وصلت لنهاية الدور. هون عندي وصلت لمكان اللي تركت فيه بس 4 غرز، ما تركت 5، فراح أدخل بالغرزة الثانية وأعمل فيها أول عمود بنفس الطريقة، بطلع من حلقة، بعدين من حلقتين، بعدين من حلقتين، وارجع ما بدخل بنفس العمود، بدخل بالعمود اللي بعده حتى يكون عنا الشغل متناسق أكتر. كمل بنفس الطريقة. الفراغ اللي بعده كمان نفس الشي، عندي بس 4 أعمدة، بدخل أول عمود بعمله بالغرزة الثاني، بعمل سلسلة، والعمود الثاني بعمله بالغرزة الثالثة. ما بعملها بنفس المكان لحتى ما يكون الشغل عندي مايل لطرف أكتر من طرف. هلأ عندي هون السلسلة اللي عملتها بمسافة غرزة حشو بالبداية، بدخل فيها وبعمل منزلقة. هيك صار تشكل عندي أول دور من غرزة القلوب. هلا بدي ارجع على الخيط الرمادي، رح طول الخيط الزهري واتركه، رح ارجع على الخيط الرمادي اشتغل فيه. هلا بدي اوصل الخيط الرمادي لاول فراغ بين الاعمدة اللي بالزهري، هعمل 4 سلاسل، بترك الخيط، برجع بدخل من تحت السلسلة اللي بين الاعمدة اللي بالزهري، رح اسحب الخيط الرمادي من بيناتهم. عملت 4 سلسلة حتى يطول الخيط للمكان اللي بدي ابدأ منه، هني راح يكونوا من الجهة الداخلية ما راح يبينوا. فهلا ببدأ ب3 سلسلة ارتفاع، وبنفس المكان بعمل 4 أعمدة، يعني راح يكون عندي بمثابة 5 أعمدة. عملتهم من تحت السلسلة اللي بين الأعمدة اللي بالزهرة. هلا بعد ال5 أعمدة بعمل 3 سلسلة وبروح مباشرة من تحت السلسلة اللي بين العمودين اللي بالزهرة، وبعمل كمان 5 أعمدة بالرماد. هلا بعمل 3 سلسلة بنتقل مباشرة للسلسلة اللي بين الأعمدة اللي بالزهرة، بعمل 5 أعمدة، من بعدهم بعمل 3 سلسلة بنتقل مباشرة للفراغ اللي بين الأعمدة، بعمل 5 أعمدة. راح كرر هيك من تحت كل سلسلة، راح أعمل 5 أعمدة بالزهرة وبيناتهم 3 سلسلة. هلا وصلت لنهاية الدور، عملت بآخر فراغ 5 أعمدة وبعده 3 سلسلة. هلا بجي لثالث سلسلة من سلاسل البداية وبعمل فيها منزلقة وبطول الخيط بتركه. راح أرجع هلا أشتغل باللون السهري.
هلا اللون الزهري بنشوف وين أقرب مكان أنا ممكن أبدأ منه. لقيت أنا أقرب مكان ممكن أبدأ منه هو من تحت السلاسل اللي بالزهري وبالرمادي. بدي أبدأ أنا من هون شغلي. هاخد الخيط وأثبت السلاسل اللي بالزهري وبالرمادي وبعمل سلسلة التثبيت، وبرجع بعمل 3 سلسلة بمثابة عمود. برجع بعمل 2 سلسلة. راح أجي للعمود اللي بالمنتصف من ال5 أعمدة اللي بالرمادي وأعمل فيهم غرزة حشو. برجع بعمل سلسلتين، بلف الخيط على الإبرة وبدخل من تحت السلاسل اللي بالزهري وكمان السلاسل بالرمادي كمان بثبتهم. بسحب الخيط وبطلع. أول شي بطلع من حلقة، بعدين بسحب الخيط بطلع من حلقتين، بعدين بسحبه بطلع من حلقتين، بعمل سلسلة. برجع بدخل من الجهة التانية كمان من تحت السلاسل. أول شي بطلع من حلقة، بعدين من حلقتين، بعدين من حلقتين. برجع بعمل سلسلتين، بدخل بالغرزة اللي بالمنتصف نعمل غرزة حشو، بعدها سلسلتين، بعدين هون بكرر نفس الشي من تحت السلاسل. بطلع أول شي من حلقة، بعدين من حلقتين، بعدين من حلقتين، بعمل سلسلة، بعدين بشكل عمود تاني بنفس الطريقة. هو عمود عادي بس إنه أول شي بطلع من حلقة، بعدين بطلع من حلقة، بعدين يعني بشكل العمود بشكل عادي. رح نكمل شغلنا بنفس الطريقة مثل ما شايفين. هي الغرزة عبارة عن تكرارات وسهلة، بس إنه أول شي شوفوا الشرح وفهموها وإن شاء الله راح تكون سهلة. هلا وصلت لنهاية الدور، آخر شي عملت غرزة حشو. راح أرجع هلا هون تحت السلاسل بشكل العمود نفس الطريقة اللي قلنا عليها، بعمل سلسلة. راح أرجع هون أنا عاملة سلاسل، ثبتت السلاسل اللي بالزهرة والرمادي بسلسلة، ورجعت عملت 3 سلسلة بمثابة عمود، فدخلت ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع وعملت فيها منزلقة. هلأ تركت الخيط الزهري وراح أرجع أشتغل بالخيط الرمادي. بعمل 4 سلسلة لحتى أوصل لأول فراغ بين الأعمدة. برجع بدخل من الفراغ اللي بين الأعمدة وبسحب الخيط الرمادي لبرا. 4 سلسلة راح يكونوا من جوا وما راح يبينوا. ببدأ بعمل 3 سلاسل ارتفاع، عملت مع 3 سلاسل ارتفاع 4 أعمدة. برجع بعمل 3 سلاسل. كما ملاحظين هذا الدور عبارة عن تكرار الدور اللي قبل نفس الطريقة. بين كل عمودين بالزهرة بعمل 5 أعمدة بالرمادي وبيناتهم 3 سلسلة، هيك لأوصل لنهاية الدور. هلا وصلت لنهاية الدور. بعد آخر 5 أعمدة بعمل 3 سلسلة، بدخل سلاسل الارتفاع وبعمل منزلقة. هيك نهاية الدور الرمادي. هلا الخيط الزهري مثل ما حكينا راح اشوف اقرب مكان انا ممكن ابدأ شغلي منه. هلا انا ممكن اني ابدأ من هون. انا راح يكون عندي هون عمود بالزهري، فممكن اني ابدأ من هون. فراح ابدأ اني ادخل بالسنارة واسحب الخيط الزهري. الدور اللي قبل بدأت من هون، كان الخيط اقرب لهي الجهة. هلا الخيط اقرب لهي الجهة فراح ابدأ من هون. راح اسحب الخيط الزهري واسحبه للجهة الثانية. بجمع السلاسل اللي بالزهرة والرمادي مع بعض، بعمل سلسلة بثبتهم مع بعض. برجع بعمل 3 سلسلة بمثابة عمود، أو سلسلة اللي هي راح تكون بين الأعمدة. برجع بعمل العمود الثاني بنفس الطريقة. بجمع السلاسل مع بعض، بطلع أول شي من حلقة بثبتهم، بعدين من حلقتين، بعدين من حلقتين، بعمل سلسلتين وبجي على العمود اللي بالمنتصف بعمل غرزة حشو. هلا بعمل سلسلتين وبجي من تحت السلاسل
بطلع من حلقة أول شي بثبتهم، بعدين بعمل العمود بشكل عادي سلسلي، بنتقل للجهة الثانية كمان بعمل نفس الطريقة العمود، بطلع أول شي من حلقة بعدين من حلقتين بعدين من حلقتين، برجع بعمل سلسلتين، برجع على العمود بالمنتصف بعمل غرزة حشو، ومن بعده رح يكون في سلسلتين، بنتقل هون بعمل أعمدة كمان بنفس الطريقة، بطلع أول شي من حلقة بعدين من حلقتين بعدين من حلقتين، الجهة الثانية نفس العمود وبيناتهم سلسلي. هون دائما رح يكون عندي بالمنتصف غرزة حشو. هلا وصلت لنهاية الدور، راح ادخل بثالث سلسلة من السلاسل اللي عملتها بمثابة عمود، وبعمل فيها منزلقة، بترك الخيط الزهري. هلا بنتقل للخيط الرمادي. شغلي بالخيط الرمادي دائما ثابت، بعمل 4 سلسلة وبجي لأقرب فراغ بين عمودين بعمل فيه 5 عمود، وبرجع بعمل 3 سلسلة وبنتقل للفراغ اللي بعده 5 عمود، وهيك بعمل الدور كامل. شغلة بالخيط الزهري دائما بكل دور عم شوف أقرب مكان ممكن أبدأ منه. مثلا بالدور اللي جاي رح يكون عندي هون بين هدول الأعمدة 5 أعمدة باللون الرمادي، راح يكون أقرب مكان ممكن أبدأ منه هو العمود اللي بالمنتصف، ممكن إني أعمل فيه غرزة حشو، بعمل سلسلة بمثابة غرزة حشو وببدأ الدور اللي عندي. هلا خلصت الدور الأعمدة، راح أشتغل معكم الدور اللي باللون الزهري. مثل ما حكينا بلشت من منتصف الأعمدة، عملت سلسلة بمثابة غرزة حشو وبعد سلسلتين، وبكمل الدور بشكل عادي. الطريقة صارت واضحة، وفيكن تراجعوا الفيديو إذا في شي ما واضح. هلأ الدور اللي بعده اللي باللون الرمادي بعمل 4 سلسلة بيكونوا من الجهة الداخلية، وببدأ من أول فراغ عندي بعمل 5 أعمدة، وبنتقل للفراغ اللي بعده بعمل 5 أعمدة بيناتهم 3 سلاسل. راح أكمل بنفس الطريقة لحتى أوصل للمقاس المطلوب عندي. بكون عندي تلتين طول القدم بشتغل فيه بالطريقة اللي عم اشتغل فيها هلأ، والتلت الباقي راح يكون بشكل مختلف بنشوفها بعدين. راح أكمل تلتين المقاس اللي عندي بالطريقة اللي حكينا عليها بشكل حلزوني عم يكون الشغل. بكملون وبرجع لكم نشوف طريقة التلت الباقي. راح أحط لكم رابط الجزء الثاني بصندوق الوصف.